انا الوالد ديالي والوالدة خدموا ودمروا باش نعيشوا حنا بكرامه. نجي انا ولد خالت على مول الباش غادي نقسم معاه ولا نبات في الزنقه. هنا فين كنعاود نناديو هاد الناس، كنقول لهم راه التشنج، راه الرسول سلاو مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، حتى واحد ما هو يعني وكل اليه الدفاع عن الدين. حنا ما كيخلعنا حتى واحد، ما كيخلعنا حتى واحد. مع كل الاسف كنشوف واحد العدد الفقهاء كانوا متشددين وفي الايام الاخيرة ولاو كيفهموا. كاين واحد الجدل خصوص الاصلاح ديال مدونة الاسره، بما فيه واحد النقطة ديال المساواة في الارث بين الرجل والمراة. شنو رايكم في هذه النقطة تحديدا؟ اولا انا كنقول بانه كل حاجة كيناقشها الانسان خصو يناقشها بعلم، بعيدا عن اي تشنج. انا ما تنظنش المغاربة اللي هما الاغلبية الساحقة ديالهم مسلمين انهم كيقلبوا على شي وسيلة باش يخرقوا شرع الله وانهم يخالفوا شرع. ما كاين حتى واحد باغي يخالف شرع الله، ولكن كاين الذي يستريح في واحد الوضع ثقافي فقهي معين ما فيه ما يجتهد، ما فيه ما يشتغل، وكاين اللي كيف ما كان الحال كيجتهد من اجل احقاق العدل. لاننا تنظن ما كاينش شي ديانة اللي نزلت سماوية جات ما بغاتش العدل وما بغاتش احقاق الحقوق بالنسبة للناس. حنا اليوم امام معضلات عينيه. اش كنقولوا؟ انه ما يمكنش في واحد الاسرة فيها غير البنات، الا توفى الاب البنات يقدروا يباتوا ديك الليلة في الزنقة. علاش؟ كيجيو الاصول، ولد عمي، ولد خالته، ولد جدات، داك الاخر اللي لهيه اللي عمره ما شافوه، وكيجي قال لك اسيدي غادي يقسم معاهم المجهود اللي دارته المراة والرجل مع وليداتهم. وهذا الشيء عندنا فيه امثلة كثيرة، وانا تنظن كل الفقهاء المتنورين كلهم كتدمع عينيهم ملي كيسمعوا قضايا بحال هذه وكيقولوا لا، خصنا احقاق الحق. حنا كحزب اشتراكي موحد عندنا الجرأة باش نقولوا بانه خصنا نفكروا في اطار احقاق هذا الدولة العادلة واحقاق حقوق الناس، انه الثروة التي تتراكم داخل الاسرة خصها تبقى داخل الاسرة، سواء كانوا اولاد بوحدهم ولا بنات بوحدهم ولا اولاد وبنات. انا الوالد ديالي والوالدة خدموا ودمروا باش نعيشوا حنا بكرامه. نجي انا ولد خالت على مول الباش غادي نقسم معاه ولا نبات في الزنقة. حتى واحد ما يقبل هذه، حتى انسان عاقل. وهنا فين كنعاود نناديو هاد الناس، كنقول لهم راه التشنج، راه الرسول سلاو مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، حتى واحد ما هو يعني وكل اليه الدفاع عن الدين. لان الله في الكتاب ديالو في القران كيقول للرسول الكريم لست عليهم بحفيظ، لست عليهم بوكيل. ولهذا اذا كانت القوانين اللي استقيناها من القران والسنة راه معروفة، راه عندنا يعني باش من اجل ادارة المجتمع خصك ملايين قوانين. منين غادي نجيبوها؟ غادي نجيبوها بالمنطق، نجيبوها من العدل، نجيبوها من العقل. ماشي نقلب على شي واحد يدير 14 قرن قال في واحد النازلة هو اللي غادي نسمع ليه. وثانيا هاد الناس اللي كيبغيو يخلقوا المشاكل واصطدام داخل المجتمع الواحد، وحنا اليوم امام الاكراهات الدولية والاقليميه محتاجين لجمع اللحمة الوطنية. حنا محتاجين لبعضياتنا باش حتى واحد ما يقسم بلادنا، باش حتى واحد ما يشفر لينا خيراتنا، باش حتى واحد ما يهدد الوحدة الترابيه ديالنا، حتى واحد ما يستعبد نسائنا ولا رجالنا ولا اطفالنا. اذا خصنا نكونوا على كلمة واحدة، وهذه الكلمة الواحدة هي كلمة الحق. اننا ننتبهوا للدراسات العلمية ديال علماء الاجتماع اللي كيبينوا لنا بان المجتمع تطور. راه الاسر المغربية راه حنا الاغلبية فقيرة، وكتلقى اكثر من 27% ديال الاسر القفه الوحيدة اللي كتدخل الدار كتجيبها المراة. وهذه المراة هذه واش ان الاوان ماشي نقولوا كاخت، كأم، كجده، كخاله، لا، ما كانسان كامل الانسانية خصو الحقوق الكاملة. وبما ان الدستور ديال المغرب خطى واحد الخطوة ويقر في الفصل 19 بالحقوق المتساويه بين المراة والرجل، حنا كناس باغيين الحق، اذا خصنا نبداو في التطبيق ونبداو في الانصاف. وهذا الشيء اللي بغيناه، وهذه مناسبة. حنا ما كيخلعنا حتى واحد، ما كيخلعنا حتى واحد. مع كل الاسف كنشوف واحد العدد الفقهاء كانوا متشددين، وفي الايام الاخيرة ولاو كيفهموا بانه راه ما يمكنلكش تفهم الكتاب اللي كيفهموه الا المتضلعون في الدين.